اهلا بيكم في الوكاله. تخيل معايا كده، معاك 10 جنيه تشتري. معاك 1000 جنيه ممكن تشتري لبس قد ايه؟ واي حاجه ب 200 جنيه. يعني ب 1000 جنيه روق على نفسي. 200 في 200 في 200 في 200. طق توفر كده طقم ليك ب 500 جنيه. 2. طب انا لو خدت حاجتين هتعمل معايا واجب؟ ولا هنرجع ولا حاجه؟ 1300. النهارده انا في واحد من اغرب وارخص اماكن التسوق في قلب القاهره، ولا سحر ولا شعوذه، في الوكاله بس. الوكاله. اهلا بك في وكاله البلح. اشهر واقدم مكان لللبس في مصر. سوق الملابس المستعمله اللي ممكن تلاقي فيه كنوز اوريجينال ب 200 جنيه. اوريجينال، ده اوريجينال باسعار ما تتصدقش. جاكيت بدله 50. صاحبه عبيط يا بيه. تيشيرت لاكوست ب 200 جنيه. بس التحدي الحقيقي، يا ترى هعرف اطلع بحاجات حلوه وبميزانيه محدوده؟ بص البنطلون ده ب 95 ريال. هل الوكاله فعلا تستاهل الوكاله يعني كل حاجه. ولا كله اي كلام؟ هوبا. بص بقى دي. خليك معايا للاخر وشوف بنفسك ايه اللي انا قدرت اشتريه ب 1000 جنيه. وكاله البلح. انا فاكر زمان واحنا صغيرين الوكاله دي كانت اساسي مشوار تروحه تجيب لبس جامد جدا بسعر رخيص. انت بتبيع ايه اصلا؟ انا ببيع اطفال، رجالي، حريمي. مستورد يعني. حسب واسعار كويسه. 45 35. في ناس ما معاش ده تجيب حاجه ب 125، في حاجه ب 50 بتحط في البازار اللي هو بيصرف عليها حاجه بسيطه، فاهمني، وبحيث ان يلبس ابنه، فاهمني. فكره ان انت تلاقي حاجه مكتوب عليها 50 جنيه الزمن ده بقت صعبه. يعني انت متخيل كل الحاجات دي ب 50 جنيه، كل ده ب 50 جنيه. اغلى حاجه بكام؟ اغلى حاجه ب 150. يا بلاش، ده احنا هنعمل شغل عالي. يعني ب 1000 جنيه روق على نفسي. صح؟ فالنهارده خلينا نشوف ممكن ب 1000 جنيه هنجيب ايه من الوكاله. انا متخيل ان احنا هنجيب حاجات كتير. اعلى حاجه في الوكاله ان انت تلاقي كل حاجه موجوده. جاكيت البدله بكام؟ ها؟ هو 50؟ 50. جاكيت البدله 50؟ صاحبه عبيط يا بيه. يا حوسري 50 والله. قول لي بقى دي بتعمل ايه؟ دي بتسلك البيبه والحوض والبانيو وصرف الغساله الاوتوماتيك. اي حاجه تجيبها كده كانك بتجيب الحاجه بايديك. ده اختراع ده. دي حاجه صيني، حاجه حلوه قوي كده. تمسك كل حاجه. اي حاجه كده، كل اي حاجه تجيبها، حاجه واقعه في البيت في اي حته تجيبها لك. اسمها سلك تسلك. سلك تسلك. سلك تسلك. وفي منها الكبيره دي قوي، او حاجه بعيده تجيبها. قرب يلا. سلك تسلك. ولا سحر ولا شعوذه، ولا سحر ولا شعوذه. دي بكام بقى؟ دي ب 20 والكبيره ب 30. ادينا واحده. دي كده اول حاجه اشتريناها من الوكاله وهي ب 20 جنيه. سلكه بتسلك كل حاجه. لو انت مش سالك ممكن تجيب واحده تسلك لك الدنيا. دي طبعا حاجات اوريجينال، في حاجات تقليد، وفي حاجات كتير قوي بتيجي من بره زي مثلا انجلترا. النيو لوك ده مشهور جدا في انجلترا. عندي زارا، عندي تشانديم، عندي بريشكا، عندي بول امبير، عندي تومي، عندي لاكوست، عندي فرزاتشي، عندي بصي اي براند انت تتخيل عندي. انت بتشتري حاجه مستورد مش مصري وباقل من سعر المصري. حتى الغالي فيها بيكون ايه، انت مثلا لو تومي هتلاقي تيشيرت عنده مثلا ب 5000 جنيه، هتلاقيه هنا في الوكاله ب 500 جنيه. فعشان كده الناس كتير بتنزل الوكاله. الحاجات دي بتيجي من بره، يعني مثلا بلجيكا، مثلا استراليا، ايطاليا، اي حاجه، فاهمني. فيها طبعا حاجات مستعمله بس مش الاستعمال اللي هو ملبوسه مره الكلام ده، وفي حاجات بالتيكت بتاعها مش مستعمله. على حسب الشغل، في شغل متوسط، في شغل عالي جدا. الشغل العالي جدا بيبقى كله بالليبل بتاعه، جميع البراندات. الحاجات دي بتيجي من اقل من سعرها مثلا بقيمه ان هي ب 10% دلوقتي من سعرها، بس كله بالتيكت بتاعه، اغلبيته بالتيكت بتاعه، وبيجي اوريجينال ولا بس. يعني في ناس واخده فكره عن الباله اللي هي ايه، تيجي ملبوسه ومهلوكه والكلام ده كله، لكن هي مش مهلوكه. في شغل بيجي زي ما هو بالليبل بتاعه. فكره بقى ان بره مش عيب ان انت تجيب حاجات مستعمله. يعني الناس متعوده اصلا ان هي تشتري لبس مستعمل من محلات كتيره مستعمله، فعادي جدا تلاقي محلات المستعمل ده في كل حته. انا شخصيا كنت بشتري زمان من محلات في انجلترا في حاجات مستعمله، تلاقي حاجات جامده جدا. كان الجاكيت ده ماركته ليفايس. لو انت مثلا رحت اشتريت الجاكيت ده دلوقتي من ليفايس مثلا هيخش له في 200 300 جنيه استرليني. هنا هم بيبيعوه ب 45 جنيه، بس ده طبعا ملبوس قبل كده، يعني اتلبس شويه حلوين. عادي ينزل الوكاله اشتري، شوف الدنيا فيها ايه ونفع الناس دي. ثلاثة بطل. اي حته في الاطفال دوت عليه سيل ب 75، حاجات زي كده. يعني شي ان دوت
تمام، ده 7 سنين مثلا بيزك كده، ده ب 75. عندك حاجات ب 75 كمان اهي، شي ان برضو ده ب 50 جنيه فاهمني. عندك مثلا دوت، اي نعم ممكن يتقعد بيه في البيت بس ب 50 جنيه انت فاهمني، انت هتجيبه من بره برقم اكيد. عندك برضو الفستان دوت ب 50 جنيه. بص دوت يعني مثلا دوت فيه عيب بسيط، عيب خياطه، فك خياطه، دوت فك خياطه، ده بيتصلح مثلا ب 20 جنيه، يعني بوقف عليك ب 70 جنيه بس ثمنه اكتر من كده. بص هنا عندك الرجالي، يعني حته سبورت زي كده اي حاجه 200 فاهمني. عندك ده نيو لوك، ده جامد ده. تمام، نيو لوك ب 200 جنيه. ده بكام؟ 200. والله جامد، تيشيرت جامد. النيو لوك ده مشهور جدا في انجلترا. عندك ده الجاك هناخده، اند ده خليه على جونز. جنب. ماشي. جاك اند جونز ب 200 برضه فاهمني، سعر موحد. ده هو قميص ليفايس، ده اوريجينال، اوريجينال ب 200 جنيه. اوريجينال، ده اوريجينال. ده قميص الساحل ب 200 جنيه اهو. تيجي تظبط نفسك قبل الساحل تطلع 200 في 200 في 200 في 200. بص ده الهواي ده جامد قوي، يعني مقاسه سيمبل كده. كل دي بقى براندات من بره. بص دوت خطير جدا، القماشه بتاعته كده برضه حلو والله. بصوا ده لاكوست لاكوست. فاهمني، اوريجينال. هي الفكره بقى في ايه؟ ان ده ممكن يبقى موديل قديم شويه، يعني مثلا الفكره ان مثلا الموديل ده مثلا من 3-4 سنين. 2021 فاهمني، ولكن هو لاكوست، انت تلاقي لابس ماركه. لاكوست ده بص يعني انت لو تركز هتلاقيه ده نيو اصلا، يعني ده مش مستعمل. بصوا ده، بصوا الليبل كده. اول تيشيرت ب 200 جنيه حبيبي علبي. يلا بينا. الفكره بقى ان زمان كان الوكاله فرشه بس، تلاقي فرشه وعليها لبس. دلوقتي بقى في محلات كتيره ما شاء الله. كان زمان كلها فرش مش محلات، صح؟ كانت اقفاص. ده بيتنا اهو. ده بيتكم؟ ده بيتنا، وده المكان بتاعي، وده المحل بتاعي. يعني انت فرش تحت بيتكم؟ احنا هنا اصلا عن جد الجد. والله. والله. وكلها بقى ايه، واحد بيعمل اسم كرييتيف. ما تقولش لحد وخد اقول لك. ما تقولش لحد. وفي هو فين وعامه الاسماء كتيره في ايه بقى الفكره في الاسامي الغريبه دي؟ بتخطف يعني. انت واقف دلوقتي كتير بيمشي يصور في الاسمين دول. يقول لك بص يضحكوا يا رب. بكام الواحد؟ 110. اخره 110. طب هات واحد. عينينا ليك يا حاج. بس كده. هات واحد. 42. 42. قيسوا. اخر حلاوه ب 100 جنيه. بصوا بكام بقى ده؟ 85. طب هات 85 جنيه. انا اخده ده. ماشي. دي عامله كام دي؟ 1600 نيو بالانس. والله حلوه. كام بقى دي؟ 1400. بصوا الكواليتي جامد والله، يعني الحاجه نظيفه جدا والله. بصوا حاجات مش هتلاقيها في اي حته، في الوكاله بس. بصوا دي ب 1000 جنيه تجيب جزمه نايك اكنك جايبها من التوكيل. دي هتلاقيها في التوكيل مثلا 15000 20000 اقل حاجه. الناس بقى اللي بتحب ايه التماسيح وشغل المراكب، بصوا ده بص ده بقى كده على الارض. هوب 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 هوب. بص الشغل، بص الشغل، ولا سحر ولا شعوذه، في الوكاله بس. كل حاجه. ايه البتاع ده؟ ده الماتيريال نفسها ده حراري. بتغير لونها يعني. الشمس بس. يعني في الصبح تبقى لون مختلف عن بالليل. وبالليل بتبقى اسود. الصبح والله. بتبقى اللون ده لبني كده. يعني لو طول ما انت ماشي الصبح هتغير لونها. بالظبط كده. والله 100 100. بص ده اللون التالت، تعالى. بص ده ماشيه سينا. ده عامل كام؟ ده 1400. 1400؟ ايه؟ ببيعه ب 1800 جنيه. هتفرق والله. ولا بس عشان خاطرك انت. والله بلاش. بص ده بقى، بص الميه ديت. الله الله. بص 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 دي مليئه منين؟ من النيل؟ عندي حزمه ماركات وجلد طبيعي وحاجات نظيفه بتاعت محلات ببيعها باسعار رخيصه. الحزام مثلا ب 350، المحل ممكن انا هنا ببيعه ب 150. 150. يعني التشكيله دي ما شاء الله ممكن ما تلاقيهاش في محل. جبنا حزام جلد طبيعي ب 150. ده الشغل اتحاد اوروبي، بيجي من دول اوروبا كلها، من امريكا ومن استراليا ومن دبي ومن الخليج.
ده تيشيرت بولو ب 200 جنيه، وهنا تيشيرت راوند عادي بس اوفر سايز برضه ب 200 جنيه. الحاجات دي بتيجي من اقل من سعرها مثلا بقيمه ان هي ب 10% دلوقتي من سعرها. بص كله بالتيكت بتاعه، اغلبيته بالتيكت بتاعه. يعني في حاجات جديده وحاجات مستعمله. على حسب الشغل، في شغل متوسط، في شغل عالي جدا. الشغل العالي جدا بيبقى كله بالليبل بتاعه، جميع البراندات، وبيجي اوريجينال وملبس. يعني في ناس واخده فكره عن الباله اللي هي ايه، تيجي ملبوسه ومهلوكه والكلام ده كله، لكن هي مش مهلوكه. في شغل بيجي زي ما هو بالليبل بتاعه. طبعا الحاجات البراندات بتتباع بسرعه جدا جدا، وفي براندات كتير غاليه بس مش معروفه. بس الناس بقى عندها مشكله في ان هي تشتري مستعمل ولا عادي؟ في ناس كتير جدا بتشتري من الوكاله، سوق تجاري من زمان، هي اسمها وكاله البلح اصلا. وهنا جميع الفئات بتنزل، اقل طبقه واعلى طبقه. عادل امام كان بينزل هنا، نشوى مصطفى كانت بتنزل هنا، في ممثلين كتير جدا بتنزل هنا. دي جوده الشغل عندنا. ده مستعمل على جديد ها؟ اشتريته بالليبل بتاعه. ده كله ده ب 200. كله ده 200 جنيه. طب لو حد جاي لك عايز يشتري مثلا ايه 10 بتعمل معاه واجب؟ اكيد طبعا. بص ده مكتوب عليه كام؟ استنى كده هات كده $4. كل ما تزيد في الكميه كل ما السعر يقل. تمام. وعندنا برضو جمله، عندنا قطاعي. يعني ممكن تشتري بالكيلو؟ احنا كده كده بنجيب الكلام ده بالكيلو. بص كله بالليبل بتاعه. يعني كمان الناس ممكن حد يجي يشتري بالكيلو. ده $6. بصوا بكام بقى الكيلو لو حد يجي يشتري منك بالكيلو؟ الكيلو على حسب جوده الشغل، في بيبتدي من 380 لحد 600. تاخد لك كيلو بقى وانت وحظك. هيطلع نصه حلو، هيطلع في حاجات ربعه حلو يعني. حلو والله التيشيرت ده. بص داره. ده غالبا مكتوب عليه حاجه بالفرنساوي مش عارف ايه هي، فلو حد بيفهم فرنساوي يقول لنا ايه ده او ايا كانت اللغه دي ايه. اي حاجه محتاجه هتلاقيها في الوكاله ان شاء الله. انت بتشتري من هنا على طول؟ ان شاء الله. بتجيب ايه دلوقتي؟ بتشتري ايه؟ انت بتشتري دلوقتي بنطلون. كام بقى البنطلون؟ جبت ده وده. بكام الواحد؟ ده ب 400 وده مش عارف لسه بيقول لك 250. بص البنطلون ده ب 95 ريال بيتباع في السعوديه. ده بلاش، هنا ب 300 جنيه. هنا عندك احذيه اوريجينال مستعمله بتبقى بالك كريم اوريجينال 100%. بس مستعمل يعني. مستعمل بيبقى يوزد. مستعمله بس ايه؟ اوريجينال. استعمال نظيف. اوريجينال 100%. الكلام ده كله خارج من قلب توكيله بره، توكيل اوروبا. يعني دي اديداس خارجه من اديداس اوروبا. بيتباع بكام بقى؟ ب 1500 جنيه اي كوتش. 1500 جنيه. انا عايز اقول لك بس حاجه، ان انت ممكن تشتري دي ميرور ب 1500 اغلى بس مش يوزد. ايوه مش اصلي. يعني دايما الواحد بيخاف ان هو يجيب كاوتشات بيضاء لان هي بتتوسخ. بس الفكره بقى في ايه؟ ان الناس بره بتهتم قوي قوي بالجزم بتاعتها، فتلاقيه مثلا ممكن جزمه معاها بقى لها 3 سنين والجزمه زي ما انتم شايفين كده ايه نظيفه، فدي مثلا ممكن يكون حد استخدمها 3 سنين وعادي بيبيعها، بس زي ما انتم شايفين كده تحس ان هي اكنها جديده لسه. بصوا دي كده، يعني اللي يشوفها كده ما يقولش ان هي ايه مستعمله، يعني هتبان بس ان هي مستعمله من تحت، لكن من قدام كده جزمه جديده. هوبا بصوا بقى دي حته كأنها لسه طالعه من الكرتونه. بص طبعا في كمان جزم ب 200 جنيه بس هي تبقى حاجات يعني ايه تعبانه جدا، يعني حاجه تلبسها مره واحده، ولكن كل حاجه موجوده. يعني ب 200 جنيه هتلاقي، يعني انت ممكن تجيب لبس كامل ب 1000 جنيه من اول رجليك لحد الجاكيت، تجيب حاجات ب 1000 جنيه. بكام بقى النضارات؟ تبدا من 90 وانت طالع. دي بكام دي؟ دي ب 100. ب 100؟ بصوا دي 100 ناخدها دي نضاره ب 100. خد يا باشا. كل حاجه هنا موجوده، ادوات مطبخ، اقلام، حاجات مكتبه، كل حاجه. بصوا ده زي مج حراري ومعاه كوبايات ب 170. 170 حلو والله. هنجيب ده ب 170 جنيه. كده انا صرفت حوالي 800 جنيه، يعني جبت حاجات مختلفه صراحه. الوكاله فيها العجائب والغرائب وفيها كل ما تتخيلوا وما تتخيلوش، فانصحكم جدا طبعا لو ما حدش راح الوكاله لازم يجي الوكاله. انا كنت زمان باجي وانا صغير، ومش عيب ان انت تشتري حاجه مستعمله، يعني عادي جدا والله. وده كان نتيجه الحاجات اللي احنا اشتريناها من الوكاله. صرفنا لنا مبلغ مش كبير في الوقت الزمان اللي احنا فيه دلوقتي ده، ولكن جبنا حاجات كتير. يا رب يكون الفيديو عجبكم، اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. سلام.